السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم متتبعي قناة سما الخمليشي معي في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نقدم معكم هاد القرص او بتي بان مالحين معمرين بحشوة رائعة، والطريقة اللي هي مختلفة جدا كما شفتوا في الاول ديال الفيديو. كيجي المنظر ديالهم رائع وكيجيو محمرين بحشوة اللي هي رائعة واقتصادية. كنتمنى تتبعوا معايا الفيديو حتى الاخير باش تكتشفوا معايا المقادير والطريقه ديال التحضير. كما كتشوفوا كيجيو قطنيين اسفنجيين، المذاق ديالهم كيجي اكثر من رائع. خليكم مع التتمه ديال الفيديو باش تكتشفوا معايا المقادير والطريقه ديال التحضير. بالنسبه للناس الا كنتوا اول مره كتشاهدوا هذه القناه ما تنساوش ديروا اشتراك في القناه فضلا وليس امرا، وتفعلوا الجرس باش توصلوا بجديد فيديوهاتي. خليكم مع المقادير والطريقه ديال التحضير. بالنسبه للمقادير غادي نحتاج هنايا الحليب، كاس ديال الحليب وكاس ديال الماء اللي درتهم حتى سخنتهم فوق البوطه حتى ولاو دافيين. عبرت بهذا الكاس، هذا كاس صغير، وغادي نضيف ليهم معلقه ديال السكر سنيده، وغادي نضيف ليهم معلقه كبيره ديال الخميره الفوريه او خميره الخبز. وغادي نخلط هاد المكونات جيدا بالخلاط اليدوي، وغادي نغطيهم ونخليهم حتى تفاعل الخميره مع الخليط. وعاد باش غادي نرجع معكم منين تفاعل الخميره. هنايا من بعد ما تفاعلت الخميره غادي نضيف باقي المكونات. هنايا عندي بيضه وحده. بالنسبه للصفار غادي نحتفظ به حتى ندهن به البتي بان ديالي او القرص. هنايا غادي نضيف الملح دائما كيبقى على حسب الذوق. غادي نضيف 2 معالق كبار من زيت النباتيه اولا ربع كأس صغير من زيت النباتيه. غادي نضيف ملعقه كبيره من الخل. بالنسبه لهذا الخل كيعطي العجينه ديالنا كيعطيها يعني كتجي هشيشه، كيعطيها واحد الهشاشه. وغادي نخلط المكونات بالضرب اليدوي، وغادي نبدا نضيف الدقيق. وانا كنخلط. ضفت الكاس الاول، غادي نضيف الكاس الثاني اللي عباره بكاس العنبه، وانا كنخلط بالخلاط اليدوي. دابا هنايا غادي نضيف شاصي ديال الخميره من وزن 8 غرام، وغادي نخلط المكونات بالخلاط اليدوي. من بعد غادي نزول هذا الخلاط اليدوي وغادي نستعمل يدي. هنايا غادي نزول هذا الخلاط اليدوي وغادي نخلط بيدي جيدا هذه المكونات. وانا كنخلط وانا كنضيف الدقيق حتى نتحصل على القوام اللي بغيت. القوام ديالها تكون يعني كتلاصق في اليدين. مازال غادي نضيف واحد نصف كأس من الدقيق كما كتشوفوا. وغادي نخلط دابا مزيان حتى نتحصل على واحد العجينه تكون رطبه وكتلاصق شي شويه في اليدين. هنايا من بعد ما خلطت مزيان العجينه كتكون مرخوفه شي شويه. غادي نضيف ليها هنايا ملعقه كبيره من الزبده. غادي نخلطها مزيان في هذا العجين، يعني غنحاول ندخلها مزيان في العجين حتى ندوبها، وانا غير باطراف الاصابع. هذا العجين ما كيتدلكش. من بعد ما ندخل فيه الزبده مزيان غادي نغطيه بالسلوفان ونغطيو العجين ديالنا مزيان حتى تختمر ويتضاعف الحجم ديالها. ونعاود نتلاقى معكم هنايا من بعد ما دخلت فيها الزبده. هنايا غادي نخليها تختمر وغادي ندوز باش نوجد معكم الحشوه. بالنسبه للحشوه غادي نقترح معكم هذه الحشوه اللي هي سهله واقتصاديه وكتجي بنينه. عندي هنايا البصله اللي قرطتها على شكل شنانف بحال هذا الشكل هذا كما كتشوفوا. درت ربع ملعقه من الفلفل الاسود او الابزار. الملح دائما كيبقى على حسب الذوق. غادي نضيف الزيت النباتي. ما عبرتش، المهم عيني ميزاني او عينكم ميزانكم. غادي ندير هاد البصله حتى تشحر. من بعد ما تشحرات غادي نضيف هنايا صدار ديال الدجاج اللي قطعته مربعات صغار. وغادي نبدا نضيف وعندي هنايا 3 الفصوص ديال الثوم اللي حكيتهم في الحكاكه.
دابا غادي نبدا نضيف التوابل. بالنسبه للتوابل غادي نضيف هنايا واحد شويه من العطريه ديال الحوت، الا كانت متوفره، ما كانتش متوفره ماشي ضروري. القليل من الكمون، القليل من البابريكا او التحميره، القليل من السكنجبير او الزنجبيل، القليل من الكركم. وغادي نخلط هاد المكونات جيدا وغادي نديرهم فوق النار حتى يتشحروا مزيان. عفوا، غادي نضيف القليل من صلصه الصوجه وغادي ندير هاد المكونات فوق النار حتى يتشحروا مزيان ونعاود نتلاقى معكم. هنايا درت هذاك الدجاج مع البصله تشحروا مزيان. هنايا الفلفله شويتها في الفران وقشرتها وقطعتها على شكل مربعات صغار. دابا غادي نضيفها لهاد الدجاج من بعد ما تشحر وغادي نرجعهم فوق البوطه حتى يتشحروا ليا مزيان ونعاود نتلاقى معكم. هنايا من بعد ما تشحروا المكونات مزيان ضفت ليه عفوا الفرماج شرائح قطعته وضفته ليهم، والقزبور والمعدنوس حتى هو. او تقدروا تضيفوا الفرماج ديال الفرماج الاحمر او تقدروا تستغناو عليه الا ما كانش متوفر. صافي، هنايا من بعد ما اختمر العجين ديالي خرجت له هكا داك الهواء اللي كيكون لداخل. غادي نشكل هاد العجين الى كويرات صغار. العجين يعني الطريقه سهله جدا، ما كتاخذ منا لا وقت لا والو. الطريقه جد سهله، وكما شفتوا في الاول ديال الفيديو الشكل ديالهم كيجي رائع. هنايا من بعد ما شكلت العجين ديالي الى شكل كويرات صغار، جبت هاد الشبكه هادي باش كنهزوا البطاطا فاش كنقليوها او يعني كان المهم هاد الشبكه هادي اولا الصفايه باش كنصفيو هكا شي حاجه. طلقت ديك الكويره ودرت فيها داك العجين، ديك الكويره عفوا. من بعد ما طلقتها واحد شويه ودرت فيها شويه ديال الحشوه في الوسط. ودابا كنجمع الجوانب، كنجمع غير الاطراف عفوا تنسدها مزيان وغادي نقرصها شويه في هاد الصفايه او هاد المغروفه او ما عرفتش شنو سميتها كاع، باش كتعطينا هاد الشكل هذا. كيجي الشكل ديالهم رائع. وغادي نستمر نعمرهم على هاد الشكل وانتم معايا. تنسالي الكميه اللي عندي كامله. كنتمنى الفكره تعجبكم وكنتمنى الفيديو يعجبكم. كيجي الشكل ديالهم زوين. وغادي نستمر بنفس الطريقه حتى نكملهم كاملين. وهانتوما مع تتمه الفيديو. هنايا من بعد ما كملتهم كاملين جبت هنايا بيضه خفقتها مع القليل من الخل وغادي ندهن هاد الفطائر ديالي. غنخليهم يختمروا غير واحد شويه ومن بعد غادي نشعل لهم الفران من الفوق على درجه الحراره 180. يعني درجه الحراره تكون مهيله باش يطيبوا على خاطرهم ويجيونا مقطنين، وحتى يطيبوا من التحت ونشعل لهم الفوق. هنايا من بعد ما دهنتهم بالبيضه، هنايا جبت القليل من بذور الخشخاش اولا زريعه الخشخاش ولا البافو، كل واحد شنو كيسميه. كندير غير شويه في الوسط باش كيعطيوني داك المنظر زوين. وصافي غادي ندخلهم يطيبوا. هنا من بعد ما خليتهم اختمروا شي شويه، ما يختمروش بزاف. دابا غادي ندخلهم يطيبوا. صافي هنايا من بعد ما طابوا كيصبحوا على هذا الشكل هذا. صدقوني البنات كيجيو رائعين، لا في الشكل ديالهم ولا في المذاق، كيجيو قطنيين. نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم والى فيديو قادم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.